ميسي راه في مراكش والصحافة ديالنا حنا حاضرين القجع. القجع القجع ونجوم العالم كامل راه في مراكش. الكره الذهبية راه تحوس في مراكش، ما خلات تاقد في مراكش، وهما مساكين ديالنا راهم هابلين ومراض. وواحد سمعته يقول شي الفاظ والله العلي العظيم في قناة العار والاستحمار ديال النهار. هذاك زي واحد سميتو زين عامر عاود راه مهم، كارثة والله كارثة. الناس خدامه على راسها، ميزي النشاط الدعوة، وهو قابل لك القجع ومقابل لك القجع، والقجع يدير مخدرات والقجع والقجع، وادي يخليك يا ودي والله العظيم الا بهدلتونا. يا المغرب راهم والله ما راهم مسوقينكم. مراكش راه فيها نجوم العالم، وغادي يلعبوا مقابله استعراضيه نجوم العالم اللي باش غادي يعطيو الان الفلوس ديالها لصحاب الزلزال يعاونوا في هذاك الصندوق، وانتم اقعدوا مقابلين القجع، قابلوا القجع، قابلوا القجع. الله يبهدلكم والله يبهدلكم، الله يبهدلكم كيما راكم باهدلين. اي ودينا ميسي.